غير في ال moule الاسطوري وبنص صدر تاع الدجاج نروحوا نديروا اروع deuxième plat تقدروا ديروه هذا رمضان وبطريقة بزاف سهلة. السلام عليكم. هذا الطبق اذا ما سيتوش هذا رمضان راكم تراطيو اصابع الدجاج gratinés ب la sauce champignon، واحد البنه سهل مهل وبنتو كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نبداو نديروها وكان لحقني هذا ال panier من عند بلونشون الغنيين عن التعريف اللي قالوا لي لازم دير لنا recette ب les champignons. الحاجة الاولى اللي درتها حكمت نص صدر تاع الدجاج يكون كبير، قسمته مربعات، اذا كان صغير ديروا صدر complet. هنايا كنت رحيته هكذا، حطيته في récipient، زدت عليه نص حبه تاع بصل قطعتها في رقيق، شوية تاع المعدنوس، زوج مغارف كبار تاع la chapelure، كمية التوابل المكتوبين تحت la vidéo، la moutarde، ونخلط كلش غير بيدي. نغلفها papier film ونحطها في فريجيدير تبرد ما بيد. درت هنايا شوية تاع الزيت في مقلة ونحطها تسخن فوق النار. هنا نروح نجيب هذاك الدجاج بعد ما برد شوية، نجي نشكلو اصابع بهذه الطريقة ونحطهم directement يتقلاو في هذه المقله اللي كنا درناها تسخن من قبل حتى يدو لون ذهبي شباب. كيما شفتوا تما كنت قليت البطاطا parce que حنديرها في هذا الطبق ثاني. وفي نفس المقله اللي طيبنا فيها الدجاج وحمرنا هذوك الاصابع نحط فيها نص حبه تاع بصل مع حبه تاع فلفل اللي كنت قطعتهم بهذه الطريقة، خليتهم يتقلاو حتى من يتبالوا. ونروح نجيب باطا تاع les champignons بلونشود والجودة العالية، انا خيرت هذا اللي يجي كيما شفتوا الباطا تجي معمره وزيد الشامبينيون تاعهم يطيب بالخف. درت معاهم فلفل كحل وشوية تاع الملح وشوية توم بودره، حطيتهم كامل يتقلاو فوق النار. درت معاهم مغرف كبيرة تاع الزبدة مع نص كاس تاع الماء، كاس تاع la crème liquide، مغرف كبيرة تاع fromage blanc، ونخليهم يتجمروا مليح. حكمت ال moule الاسطوري درت فيه طبقه تاع البطاطا المقليه اللي كنا درناها، هذيك la sauce تاع الشامبينيون كيف كيف اللي كنا طيبناها، زدت عليهم شوية تاع الموتزاريلا بهذه الطريقة وحطيت كامل هذوك اصابع الدجاج اللي كنا حمرناهم وطيبناهم. خدمت sauce béchamel تكون خفيفة، معناتها غير بمغرف صغيرة تاع الزبدة، مغرف صغيرة تاع الفارينه، ودرتها فوق هذوك الاصابع. درت لهم شوية تاع fromage râpé من الفوق وندخلهم يتكراتينا ويتحمروا مليح باش تقدموهم. وصفه بزاف سهلة وبنينه وتوالم طبق ثاني وبصحتكم.